Parce que لو كان بلا بيهم تعيا بزاف، à chaque fois طيح تموت، بصح هكا c'est très très شت يوشي ياكل les ennemis ويتيريهم fort. يوشي تيريهم على شكل نار. واش قال لك هنا؟ When you stomp on an enemy you can jump high if you hold the jump button. Use up on the control pad to jump high in the shallow water. صح، هذه عبالك ما قريتهاش هنا و ça m'a pris بزاف وقت باش نفهمها، parce que كاين des stages فيهم الماء وحصلت فيهم بزاف، جا طيح في الماء وتحصل واش دير، ما باش هي لازم كي تنقز دير la flèche اللي طلع الفوق باش ينقز من الماء ويخرج في la plateforme. Mais انا ما كنتش عارف، donc قعدت حاصل في الماء زايد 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 حتى نموت. لا غالب، واش حابين نقول لكم، انا انسان ما يخممش بزاف when it comes to video games. كاين des gens اللي عندهم une intuition تاع les video games parce que موالفين يلعبوا بزاف، donc automatiquement على بالو واش يدير، genre tellement لعب بزاف les jeux كاين des mécanismes يتعاودوا، ils les prennent en considération justement في le développement des jeux. نروحو ل stage troisième نشوفو هذا تاع الماء. هنا وين حصلت قلت لكم حصلت على بالكم. Merde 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 merde. هيا ça va، ريكوبيريت الرصاص تاعي، راني جايبها. عباك je suis très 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 stressé. Les stages تاع الماء me stressent، ما نحملهمش. Voilà. Bon, le jeu هذا je pense pas que je vais le finir في هاد la vidéo, donc je suppose que ندير plusieurs vidéos parce que طويل quand même، وما sûrement فيه des raccourcis بصح ما نعرفهمش، c'est ça le truc. قال لك press up on the control pad while jumping and you can cling to the fence. يا هذه ما شفتهاش. C'est ça. ايما يقدر يضرب، هذه jamais رماركيتها. Merde. Réserve. واش قال لك؟ Point of advice. One of Yoshi's friends is trapped in the castle by Iggy Koopa. To defeat him, push him into the lava pool. صح. Merde. نسيت كاع. هنا لازم لازم نطبعو برا justement كيما قالت لي the piece of advice. Ça le truc qui est chiant في هذا le stage, c'est très long, c'est ça, c'est pas زعما عفسه واعره ولا، بصح c'est très long. نقعد نستنى فيه هذو يخبطو، شوف لازم نقعد نستناهم هكا من بعد نجوز باش ندخل لهنا 3 ولا 4 باش هاو جا الصامت. هنا جاب لي ربي لازم تصوتي بهذا التصرف. Voilà démolition directe، مكسرش راسو normal. انا بانت لك عادي هكا طرطق un château ما تحشم ما والو. Mario has defeated the demented Iggy Koopa in Castle 1 and rescued Yoshi's friend who is still trapped in an egg together. They now travel to Donut Land. شوف نروحو le monde 2، شوفوا واش رانا دايرين هنا. Shit. Je vais pas vous mentir، هذا ال jeu في الاول جاني واعر شويه، بصح دوكا par exemple I'm really enjoying it. It's challenging، ماشي كيما سوبر ماريو الاخر القديم، جاي pour ne pas vous mentir ساهل شويه واحد ما يكذبش. Merde. بصح هذا le jeu جاي طويل premièrement، و deuxièmement جاي واعر شويه وفيه بزاف les possibilités، بزاف صوالح تقدر ديرهم وبزاف les différents niveaux، مش كيما ماريو القديم فيه niveau تاع النهار، niveau تاع التحت، sinon بعد قاعدين يعاودوا فيهم niveau تاع النهار في الليل و niveau تاع كيف كيف. تان تان تررتان ترتتتتان تان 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 تررتان ترتان تررران تان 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 تان. يوشي. هاي تشوف فوتو مرور الكرام على هذا ال niveau دوكا بيوشي. يوشي كشوط حقار، يوشي زعما it's buff، لازم ينرفيوه شويه. وش هو يقول هذا؟ The red dot areas on the map have two different exits. ايه هذا scroller، هذا يعيش شويه، هذا يجيب القلب هذا ال niveau parce que يمشي غير بالعقل. انت tu peux merde merde. This is so boring. هذو les niveaux لي ديفيليو هكا ما نحبهمش. Ça nous donne l'occasion déjà باش نهضرو شويه نقصرو. حبيت نحكي لكم على واحد العفسه. Merde، انت البارح ولا لوت البارح كنت نقرا في j'ai recommencé la lecture وكنت نقرا في Les Frères Karamazov parce que ما كملتوش. قعدت نقرا في نقرا في Les Frères Karamazov، تفكرت باللي واحد الخطره قريت في هذا الكتاب واحد la petite histoire اللي connue على كل حال. اذا قريتو الكتاب ça veut dire تعرفوها. moi Le Grand Inquisiteur. Le Grand Inquisiteur هذه c'est une histoire شابه بزاف، عجبتني انا على كل حال. تحكي على واحد la conversation اللي تصرا بين deux من les frères Karamazov، ايفان و اليوشا. Merde، هذه تصرا بين les deux frères اليوشا و ايفان كارامازوف bien sûr كيما le nom du livre indique، اللي كانوا يقصروا مع بعضهم بعض. دوكا pour le contexte، اليوشا c'est un homme de Dieu، c'est واحد عايش في les couvents تاع بكري هذوك تاع l'église في وقت 1800 كذا راك شايف. و ايفان c'est quelqu'un de rationnel اللي il est وعنده des idées un peu nihilistes. Il y avait eu une conversation بيناتهم قاعدين يقصروا على la question du mal, problem of evil. C'est un problème philosophique على كل حال. Si vous êtes intéressé روحوا شوفوا واحد la vidéo درتها في la chaîne تاعي هذه، سموها evil bien sûr، سموها الشر. من بعد ايفان قال له حنايا نزلنا بالفطره we're bad guys parce que ادم عظم التفاحه. بصح قالوا les enfants مساكن واش داروا باش كاين اللي عنده cancer، كاين اللي يتعماو كي يكونوا صغار. C'est un peu atroce pour eux, c'est un peu injuste. ما داروا والو، genre ils sont une feuille blanche. La même chose في la même place يا زاح. واليوشا قاعد يقول له يا ودي لا لا، Jésus يقدر يولي à tout moment يسلكهم، c'est هكا يقولوا في la Bible، و faut pas perdre espoir و faut avoir de la foi. ما يقول tout homme religieux qui se respecte. هي ايفان قال له كنت نستنى فيك تهضر على Jésus. قال له déjà j'étais inquiet كيفاه مازال ما جبدتوش حتى لدوكا. ايام بعد قال له اذا حبيت نحكي لك على واحد ال poème كتبته. قال له مش حنقرا لك le poème، بصح راح نحكي لك على واش l'histoire تاعو. اليوشا il était surpris، خوه ما يعرفوش باللي يكتب les poèmes وكاع، دايوغ ما يعرفوش مليح كامل، ما ترباوش كيف كيف. قال له احكي لي l'histoire تاع ال poème تاعو. L'histoire تاع le poème تاعو c'est هذيك هي l'histoire intéressante في الحكايه هذه. قال له في l'inquisition espagnole، bon pour vous اللي ما على بالهمش، l'Espagne في 1600 كذا ولا 1500 كذا نسيت، وهذا مهم. هذاك الوقت كانت عندهم l'église تحكم وكانت تحقر direct، اللي يخرج هك ولا هك من الطريق يقول عفسه ما تعجبش الاعدام direct، يحرقوه برا، les hérétiques كيما يقولوا هما. في وقت l'inquisition هذيك الناس كانوا برا، l'église تحرق bien tranquille لاباس. هيا حتى خرج لهم Jésus من حيث لا تدري، شايف Jésus جاو parce que هما يقولوا بلي Jésus à un moment donné عاود يولي pour to save humanity, pour sauver l'humanité. Donc هي ولا Jésus جا هذاك النهار، جا هبط للارض tranquille يمشي في الطريق، ناس عقلوه bien sûr parce que يحسوا بلي Jésus كاع كي عقلوه او حنربح، كي عقلوه الناس ولا يدير les miracles صحة في الطريق هكاك شايف. عطا des exemples على مرا كانت عمياء ولا تشوف، واحد المراه جوز جات عنده قالت له دي بنتي ماتت صغيره، قالها يا ودي ماشي مشكل راني هنا لاباس لاباس. Jésus ناس ملاح يدير les miracles معجزات كذا منا مليه ودور. ايام بعد خرج le Grand Inquisiteur. نسيت كيف يلعبوها هذه. هاي ليك normalement هنا هكا، ايوا voilà. Le Grand Inquisiteur c'est le monsieur اللي يحكم في les soldats، لا نقولوا le corps policier اللي طبق الشرائع تاع l'église هذاك الوقت. تسمى شغل عنده un pouvoir، عنده les soldats، عنده كذا منا. Le Grand Inquisiteur كي سمع ب Jésus باللي راهو يدور في الطريق هكا، قال لهم جيبوه لي هذا اللي راه يمشي في الطريق. جابوه له، دخلوا للحبس. من بعد le grand inquisiteur راح عند Jésus، بدا يهضر معاه، دخل عنده الحبس. واش قال له؟ قال له ليه جيت انت؟ الاخر قال له دينا على البليس، كيفاه ليه جيت انا Jésus؟ واش بيك انا على البليس؟ قال له لا لا لا، sérieux sérieux، علاه جيت؟ قال له رانا bien هكا، جيت زعما تخسر لنا ال status quo اللي رانا فيه، تخسر لنا l'état اللي رانا فيها. رانا مكونترولين الدعوة مليح، الشعب راهو يدير واش رانا حابين، ورانا عايشين لاباس لاباس. انت جيت دوكا تخسر لنا كاع الحسابات، علاش علاش؟ Jésus ما فهمش، قاعد يفهم فيه. قال له يا ودي انت la faute اللي درتها، قال له الخدمة تاعك bien وحبوا بعضكم بعض، c'est cool، bien bien، لاباس لاباس، mais الغلطة اللي درتها c'est que خليت la liberté للغاشي، وكي تخلي الغاشي la liberté الدعوة تتخلط. قالوا la liberté c'est un privilège اللي ماشي كاع الغاشي يقدروا يجيريوه، most people ما يقدروش يعيشوا la liberté، كاين اللي حتى تقتلهم وكاع. déjà صح قالها راني atrocement libre. قاعد يفهم فيه، قال لي يا ودي انت درت بزاف les fautes في حياتك، صح bon l'idéologie تاعك مليحة وحبوا بعضكم بعض، turn the other cheek، كذا منا من هيه، بصح ما يكفوش هادو pour bâtir un monde ولا pour gérer دولة، parce que الشعب لازم تكونتروليه شويه، يكذب عليك. قال له انت tu l'as condamné باش يموت بالجوع وباش يقعد عنده le choix تاع le choix باش يخير بزاف صوالح، وهكاك الشعب راح يتعذب، ما تخرجش عليه. ايا Jésus قاعد يسمع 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 le grand inquisiteur، من بعد كي كمل ما هضرش معاه، ما قال له حتى كلمه، وعطاه بوسه راك شايف، وخرج وخلاه. خلاص l'histoire هنا. ايفان كي حكى الحكاية هذه لاليوشا، اليوشا واش دار؟ ناض سلم على اخوه وراح. ومن بعد ايفان قال له c'est du plagiat. Bon voilà، هذه هي الحكاية تاع le grand inquisiteur، وفهموها كيما حبيتو، كيما يقولوا الناس، بلا توسويس بلا حتى حاجه، ياك يعني نقرا كتابات ونحكي لكم، هذا ما كان. ما ديروليش حاله في les commentaires يرحم باباكم. Merde. ايه على بها، صح. Voilà كملنا la vidéo تاع اليوم، j'espère que عجبتكم و j'espère que ما كنتش كارهين معايا كيما راني كاره هنايا. À la prochaine fois، ايا تهلاو، peace.